درس أو عنوان درس هذا اليوم المصاهرة في كتاب الله. ورغم أنها لم تذكر إلا في آية واحدة، لكن ذكرت بالمعنى، لكن المفردة غير المعاني. كلمة صهر في اللغة تعني، عافانا الله وإياكم، الإذابة، خاصة فيما يتعلق بالشيء الذي يقبلها. والله لما ذكر بعض أهل معصيته قال: يصهر به ما في بطونهم والجلود. يصهر به ما في بطونهم والجلود. الذي في البطون يصهر هو الشحم، الذي في البطون يصهر هو الشحم. وأما الجلود عافانا الله وإياكم فإنها لا تصهر، وإنما عذابها أن تشوى، أن تشوى. فكيف يجاب عن الآية؟ لا نقول أن الله لم يقل ذلك، لا، لكن نقول الإنسان يعلم أن الله قال عن القرآن قرآنا عربيا، ففقه لغة العرب يعينك بعد فضل الله على فهم كلام الله. العرب أحيانا تعطف الشيء على شيء وهي لا تريد الفعل الأول، تعطف الشيء على شيء وهي لا تريد الفعل الأول، وإنما تريد فعلا مضمرا لم يذكر في الثاني. هذا شرح بسيط سأقرب لك المعنى. الآن أي 3 أو 5 نساء يجلسن أكثر كلامهن عن التشجير. كلما ظهر شيخ في التلفاز يشرح سألنه النساء عن التشجير. والتشقير أن ترقق المرأة حاجبها. واضح. العرب في الجاهلية شاعرهم يقول: إذا ما الغانيات برزن يوما وزججن الحواجب والعيون. إذا ما الغانيات برزن يوما وزججن الحواجب والعيون. هذا شاهد نحوي شهير، أي فتى فيكم درس النحو لزاما مر عليه هذا البيت. ما معنى البيت؟ الغانيات هنا جمع غانية، ليست مغنية، جمع ماذا؟ غانية. من الغانية؟ هي المرأة الجميلة التي استغنت بجمالها على أن تتزين، تسمى في العرف العربي في لغة العرب تسمى غانية. الشاعر ماذا يقول؟ يقول: إذا ما الغانيات يعني النساء برزن يوما يعني اجتمعن لوحدهن، وزججن الحواجب. هنا موضوع الشاهد. ما معنى زججن الحواجب؟ رققنا الحواجب. هو قال ماذا بعد ذلك؟ قال: وزججنا الحواجب والعيون. هو لا يقصد أبدا أنهم زججنا العيون، لأن العيون لا ترقق، لكن ما جمال العيون؟ الكحل. جمالها ماذا؟ الكحل. هو أراد أن يقول رققنا الحواجب وكحلنا ماذا؟ وكحلنا العيون، لكن هو لم يقلها، جعلها عند فهمي وفهمك، وهي واضح. كل الخلق يعرفون أن العيون لا ترقق، لا تملك امرأة ترقق عينها أو لا ترقق، وإنما تملك المرأة أن ترقق حاجبها، لكنها لا تملك في العين إلا الكحل. واضح الآن؟ والآخر يقول: علفتها تبنا وماء دابة. علفتها تبن هذه معروفة، لكن الماء لا يقال له علف، لكن المقصود الشاعر معروف: علفتها تبنا وسقيتها ماء. واضح الآن؟ مثله هنا قال: وزججنا الحواجب والقرون. خذ الآية، خذ البيت الشعر هذا وهذا من شواهد النحو وتعال إلى القرآن. فالله عز وجل يقول: ولهم مقامع من حديد يصهر به ما في بطونهم والجلود، يعني يصهر الشحم الذي في البطون وتشوى الجلود. واضح الآن؟ واضح. فهذا معنى صهر في اللغة، هذا معنى صهر في اللغة. الآن تعال للآية. الله يقول في سورة الفرقان: وهو الذي خلق من الماء بشرا جل جلاله فجعله نسبا وصهرا. نسبا هذه معروفة، أمك ولدتك وأبوك سبب في ولادتك، وهذا أخوك وهذا عمك وهذا خالك، هذا نسب. هذا ماذا؟ نسب. قبلته ولم تقبل هذا نسبك. واضح؟ لكن الصهر شيء غير النسب، غير النسب. أقرباء الرجل، أعيد، أقرباء الرجل من جهة زوجته هو يقول عنهم أختان لي، ومفردها ختن.
ماذا يقول عنهم؟ أختان لي، ومفردها ختن. وأقرباء المرأة، أقرباء الرجل، علاقة المرأة الزوجة بقرابة زوجها، هي تقول لهم أحماء، ومفردها حمو. قالوا يا رسول الله أرأيت الحمو؟ قال الحمو الموت. واضح الآن؟ فهي تقول عن إخوانك، أنت زوجها، عن إخوانك، عن قرابتك، تقول أحمائي. وأنت تقول عن أخي زوجتك وأهلها تقول عنهم أختاني. واضح؟ ويجمع المفردتين كلمة صهر، ويجمع المفردتين كلمة صهر. فيحق لك أن تقول أنت أصهاري، ويحق لأهلها أن يقولوا عنك أنك صهر لها. واضح الآن؟ النبي عليه الصلاة والسلام كم ابنة له؟ 4 رضوان الله تعالى عليهن أجمعين، كلهن أدركن حياته وأسلمن ومتن ولله الحمد مسلمات. امرأة تمشي على الأرض تقول أبي محمد بن عبد الله، هذا شرف. طيب، رقية وأم كلثوم من تزوجهن؟ عثمان ذو النورين. لكن لا توجد قرابة ما بين عثمان والنبي صلى الله عليه وسلم، فعثمان من بني أمية، من بني عبد شمس، قرابة في الجد بعيد، من بني عبد شمس، والنبي صلى الله عليه وسلم من بني هاشم، الرسول من بني هاشم، وعثمان من بني عبد شمس. طيب، وزينب من تزوجها؟ ابن خالتها أبو العاص ابن الربيع، وأبو العاص ابن الربيع من بني أسد، من بني أسد، مثله مثل خديجة ويقرب لخديجة، من بني أسد. إذن عثمان وأبو العاص بالنسبة للنبي نسب أو صهر؟ أصهار. واضح؟ أصهار. واضح؟ بقيت من؟ فاطمة رضوان الله تعالى عليها. من تزوج فاطمة؟ علي بن أبي طالب. ما العلاقة بين النبي عليه الصلاة والسلام وعلي؟ نسب، فهو ابن عمه مباشرة، بل إن أبا طالب شقيق عبد الله والد النبي صلى الله عليه وسلم، ويجمعهما الجد الأول علي بن أبي طالب بن عبد المطلب، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب. فعبد المطلب جد لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وجد لمن؟ لعلي. هذا من جهة النسب. ومن جهة الصهر فعلي تزوج فاطمة، فأصبح علي صهرا لرسول الله، وأصبح رسول الله صهرا لمن؟ لعلي. فاجتمعت في علي قول الله عز وجل: وهو الذي جعل من الماء بشرا، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. قال ابن سيرين رحمه الله: هذه الآية نزلت في علي بن أبي طالب، والحق أن العبرة بعموم اللفظ، وبعيد عندي أن يقال نزلت بسببه، لكنه أول من تشمله نعم، لأن الآية مكية، وعلي لم يتزوج فاطمة إلا في المدينة. لكن أيا كان هو أول من يدخل فيها. ابن عطية قال تعقيبا على هذا القول، على قول ابن سيرين، قال: وهي وكادة حرمة إلى يوم القيامة. علاقة علي بالرسول، قال ماذا؟ وهي وكادة حرمة إلى يوم القيامة. هذا خطاب نقوله لإخوتنا الشيعة. هذا الآن عالم سني ابن عطية، ويفخر بهذه الآية التي تتحدث عن علي وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويقول معقبا عليها: وهي وكادة حرمة إلى يوم القيامة. وعلماء السنة بعد ذلك احتفوا بقول ابن عطية، نقله القرطبي في الجامع، ونقله أبو حيان الأندلسي في البحر المحيط، ونقله غيرهما، يعيدون كلام ابن عطية. وابن عطية بنى كلامه على محمد ابن سيرين. من هذا يعلم أن اتهام المسلمين بأنهم يبغضون عليا أو ينتقصونه حقه أو ما إلى ذلك، كل ذلك قول لا أساس له من الحق ولا مثقال ذرة. ولا يوجد سني أبدا إلا ويعلم ما لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه من عظيم المنزلة وجليل المكانة عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. بل قال الإمام أحمد وهو إمام مبجل، قال: ليس في الخصائص لأحد كما لعلي بن أبي طالب. لكن أحيانا تنتشر ثقافات، ويأتي أقوام يدعون العلم فيضرون أتباعهم
فحق على الأتباع هؤلاء أن لا ينساقوا إلى كل حديث، ولا أن لا يتبعوا كل قائل، وأن يرجعوا إلى الحق وإرشاد الناس بالحسنى والهدى والتقى وبيان الحق لهم وإظهار الصواب أقرب إلى أن تألف به قلوبهم وتصل به أنت إلى مرادك. هذا شيء. نعود الآن لما يتعلق بالآية. أنا قلت إنها مفردة واحدة لكن لها معاني. المعاني أين جاءت؟ جاءت في التحريم، فإن المحرمات من النساء على الرجال بعضها يحرم بسبب النسب، وبعضها بسبب الرضاع، وبعضها بسبب المصاهرة، وبعضها بسبب المصاهرة. فأول ما يحرم بسبب المصاهرة الزوجة. فالله لما ذكر المحرمات قال وأمهات نسائكم. فالرجل إذا تزوج امرأة حرمت عليه أمها وأم أمها إجماعا بنص كلام الله جل وعلا. تحريم أم الزوجة تحريم بسبب المصاهرة. فلو أن امرأة مثلا اسمها، نحرج أنفسنا دحين ما ندري ماذا نقول، اسمها هند وابنتها اسمها زينب نفرض، فأنت تستطيع أن تتزوج هند، تستطيع أن تتزوج زينب، لكنك لو عقدت على زينب لا يجوز لك من هند أبدا ما دام عقدت. لكنك لو عقدت على هند وهي الأم، عقدت على هند وهي من؟ وهي الأم، ثم لم تدخل بها ورأيت زينب فأعجبتك أكثر من أمها، فأنت تطلق هندا وتتزوج زينب، لأن الله قال وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. واضح الآن؟ واضح. وبعض العلماء يرى أن الأمر يمشي كما الأول. إذن الآن حرمت من؟ أم الزوجة وابنتها إذا كنا دخلنا على الزوجة. هاتان كم؟ اثنان بسبب المصاهرة. بسبب المصاهرة تحرم زوجة الابن. فأنت لديك ابنك اخترت له امرأة مناسبة له تزوجها، فأصبحت هذه المرأة حرام عليك على التأبيد بسبب ماذا؟ المصاهرة. ولا هي ليست ابنتك وليست أختك وليست عمتك وليست خالتك وليست أمك، فهي ليست محرمة بالنسب لكنها حرمت بسبب المصاهرة، زوجة الابن. الله يقول وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. حلائل جمع حليلة يعني الزوجة. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم. بقينا في واحدة وهذه لا تتصور، يعني كانت موجودة في الجاهلية لكن هذه يعني عياذا بالله لا تتصور عقلا. قال الله عز وجل ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. مع أن الله لما ذكر الزنا قال إنه كان فاحشة وساء سبيلا، لكنه لما ذكر هذا الحال قال إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا، أي يصبح الإنسان عياذا بالله في ضعة، في ذل، في مقت، في هوان من كل أحد يراه. وهذا ولله الحمد لم يقع في المسلمين، لكن الله يقول إلا ما قد سلف، فيه قرينة على أنه كان معروفا في الجاهلية. إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. فهؤلاء المحرمات بسبب المصاهرة. نأتي بالرضاع وليس هذا الدرس عنه، لكن ما يتعلق بالمصاهرة يتعلق بالرضاع، يجري على المصاهرة ويجري على النسب عند جمهور العلماء. وبعض أهل العلم يرى أن الرضاع يجري على النسب لكنه لا يجري على المصاهرة. الآن نأتي لحقيقة لا أدري كم قلت هؤلاء. قلنا في أول اللقاء قلنا إن مادة فعل صهر ماذا يفيد؟ الإذابة. فالآن أنت عندما تتزوج من أناس حتى لو كان هناك عداوة تلحظ أن تلك العداوة ماذا؟ تذوب. خذ منها مفهوم المصاهرة، كأن تلك العداوة تذوب، لأن هذا يكسر ومر يعني سيمر معنا إن شاء الله تعالى أشياء مثل هذه. فتكسر لأن النساء يقول عمرو بن العاص يقربن البعيد. وقد كان رجل إن كان لم أنسى قراءاتي قديمة لكن أظنه في بني أمية، فتزوج امرأة من آل الزبير
وعبر التاريخ يعني آل الزبير وآل بني أمية في بينهم تنافس. تعرفون عبد الله بن الزبير من قتله؟ بنو أمية، فكان في بينهم تنافس. فلما تزوجها جاء رجل وقال له يعني تحبها تريدها؟ فقال أبيات شهيرة، قال أحب بني العوام طرا لحبها وأحببت من أجلها أخوالها كلبا. عاد هم عياذا بالله ألحقوا فيه بيت ما في داعي يقولوا، يعني ذموه ذما شنيعا، لكن والبيت لم يقوله هو قال الأول، قالوا أحب بني العوام يعني آل الزبير، أحب بني العوام طرا يعني جميعا لحبها، ومن أجلها أحببت أخوالها كلبا يعني أخوالها من قبيلة كلب، فأنا أحبها وأحب أخوالها. وهذا شيء بديهي يقول يعني معلوم في الناس، يعني أن الإنسان إذا أحب شيئا أحب ما يتعلق به. هذه على وجه الإجمال أيها المباركون ما يمكن أن يقال حول المصاهرة في كتاب الله جل وعلا. وقد بينا أن الفعل صهر إنما جاء منه قول الله عز وجل في سورة الحج يصهر به، ولم يأتي في غير ذلك في القرآن، وإنما جاءت كلمة صهر في سورة الفرقان وجعله نسبا وصهرا، لكن حررنا أن المعاني جاءت في سورة النساء وبينا المحرمات بسبب المصاهرة. هذا والعلم عند الله ما تيسر إراده وتحرر إعداده وعان الله على قوله. وصلى الله على محمد وآله والحمد لله رب العالمين.